سيادة الوزير، تحب حضرتك تقول ايه لأبنائك الطلبة والطالبات في بداية امتحانات الثانوية العامة؟ أولا أنا أحب أطمن أبنائي الطلبة والطالبات. ثانيا الامتحان في مستوى الطالب الضعيف. ثالثا إن شاء الله نسبة النجاح هذا العام سوف تتعدى 80%، وإحنا عاملين حسابنا في جميع اللجان وأمام جميع المدارس ووقوف عربيات إسعاف للمساعدة في بعض حالات الإهمال وبعض حالات الانهيار العصبي. يلا يا نجيبة عشان الفطار. إن قوام الوحدة العنصرية ووحدة الموضوع ووحدة الشعور وتسلسل الفكر والصور بحيث تؤدي كل فكرة أو صورة وصفاتها الحيوية في بناء التجربة. تمام، وبعدين؟ يلا يا حبيبتي بقى الامتحان فاضل عليه نص ساعة. وتساعد. أيوه، على إيه؟ على إيه؟ ايه يا اختي وصلت عليك كده يا متولي زنقت البيت. وقت تسميع دلوقتي. وتساعد على النمو الإبداعي الفني ربنا يسهل لك يا بنتي، سهلي. واكتماله فيها. الله أكبر، الله أكبر، ربنا يحفظك يا بنتي. شوفيتم يا حبيبتي. رقم الإيداع 2008 5233 صفحة. عدد الملازم 39 ملزمة. الورق 70 جرام. تمام تمام، ربنا يحميكي، ربنا يخليكي لمصر ويخلي مصر ليكي يا نجيبه يا بنت بتولي. ايه هتشحت على البت ولا ايه؟ اسكتي يا فوقيه، البنت سمعت لي كتاب اللغه العربيه كله، ما نسيتش حرف واحد. بنت عبقريه يا ناس، فلتة من فلتات الزمن. يا اخويا هي الفلتة دي ما نامتش من ليلة امبارح. انام بس ازاي يا ماما؟ انت مش سامعه عشرين وهي بتقول والامتحان ما ينامش غير البليد. شيرين ايه ده؟ محمد قنديل. يقندلك يا فوقيه. ايه شادية انت راخر. شادية؟ معلش، اصل انا مش مركزه غير في المنهج. انا اسفه يا خالتي. خالتك؟ ده انا امك يا ضنايا. متولي انا خايفة على البت يا اخويا، البت مش فاكراني يا متولي. انا مش عايزها تفتكر غير ده ولا تحفظ غير ده. بالك يا فوقيه، امبارح وانا بقدم لها كوبايه الشاي قالت لي متشكرين قوي يا محمود. قلت يا واد متولي ما تلخبطهاش ومشيها محمود، بس المهم النتيجه. اصلها كان بتحفظ محمود سامي البارودي. مش محمود سامي ده اللي كان جارنا في المانيال؟ منيل يا جهله، محمود سامي البارودي. محمود سامي البارودي شاعر مصري من اصل شركسي. الله اكبر، يلا يا فلته. منيل يا حرب. جهله.
بقول لك يا ماما، هي الخصخصه تعني اعاده توزيع الادوار بين الدوله والقطاع الخاص ولا بين القطاع الخاص والدوله؟ وانت يا اختي كل يوم هتقعدي فرشالي فرشه الكتب دي؟ يا ماما انا براجع. ترجع ايه يا اختي؟ ده الامتحانات خلصت والنتيجه قربت تطلع. وترد على التليفون يا فوقيه. بتعاشوا بنتك، الله يلعن الثانويه العامه هتبقى داخله. الله يلعنك انت، انما بنت ربنا يحفظها جت كل بلد تجوز. الو الو. ايوه انا متولي الخولي. ايه؟ مين معايا؟ مين؟ كلام وزير التربيه والتعليم شخصيا. ايوه سعادتك. نجيبه بنتي. مالها نجيبه بنتي؟ ايه؟ طلعت الاولى على الثانويه العامه. لا الفرحه يا باشا. اقول لسعادتك هي جابت كام؟ ايه يا ماما؟ معالي وزير التربيه. ما اعرفوش عايز ايه؟ نجحت يا بنتي. جبت كام؟ 101%. بس معالي الوزير. بنتي. الله يبارك فيك يا حبيبي، متشكرين قوي. حبيبتي طلعت الاولى في جميع المراحل التعليميه، يعني كده بقت هاتريك وزاره التربيه. عايز كده بقى؟ ايدك على 100 جنيه حساب السائع. ده انت اللي ساعة 100 جنيه يا هلا. الله، ده انا فاكرك بتحييني. ليه وانا اعرفك؟ طب لما تعرفنيش ايه اللي جابك عندي يا جزمه؟ يا اوعى ما تزرجنش، توكل على الله. الف مبروك يا ساعة ست النظر. بسرعه انا هموت يا اختي بعد الشر عليكي. هموت من الفرحه يا اختي. اسم الله. امال عروستنا فين عشان ابارك لها؟ بنتي فين يا نسوان؟ شوفي يا نجيبه يا حبيبتي، انت بكره الصبح ان شاء الله هتطلعي في صباح الخير يا مصر، ومعالي وزير التربيه والتعليم شخصيا هيتصل بيكي على الهواء مباشره. ما هو لسه قافل معايا من شويه، هي صوره. ايه صباح الخير يا مصر ده؟ البرنامج اللي بيطلع في التلفزيون كل يوم الصبح. برنامج ايه؟ لا مؤاخذة ست النظرة، أصل بنت نجيبة ما بتشوفش التلفزيون خالص عشان بتركز في مذاكرتها. بسم الله ما شاء الله. هو برنامج يعني هيسألوك أسئلة وانت ترد عليها. شفوي ولا تحريري؟ لا شفوي ولا تحريري، ده مجرد أسئلة كده عامة، وإن شاء الله إن شاء الله ربنا هيقدرك وتجاوبي عليه. اسئله في المنهج؟ يا حبيبتي مش في المنهج ولا حاجة، دي معلومات عامة كده. بس الحاجات دي انا ما خدتهاش وما ينفعش امتحن في حاجه انا ما ذاكرتهاش يا ابله. مش امتحان يا نجيبة، دي قاعدة زي اللي احنا قاعدينها كده، بس ما فيهاش الناس دي، وهيسألوك كلام زي اللي احنا بنقوله دلوقتي. واجاوب عليه ازاي يا ابله؟ اسمعي يا نجيبة بنتي، فاكرة كراسات الوزارة بتاعت زمان بتاعتي؟ فاكرة النصايح والإرشادات اللي مكتوبة في ظهرها؟ هي دي. ده انا حافظاها صم يا بابا. خلاص، يبقى هو ده بالظبط اللي هتقوليه في البرنامج. ايه؟ مالكم مكتوبين كده ليه؟ انت مالك يا عم، في حاجة؟ الله، ما تقوم يا فوقية، قومي شغلي حاجة نسمعها وهيصوا زقطتها. أهلا بكم مشاهدينا الكرام. معادنا دلوقتي مع فقرة مهمة جدا. الحقيقة أنا سعيدة إني موجودة مع ضيفتنا وضيفتكم النهاردة، نجيبة متولي الخولي، الأولى على الثانوية العامة. نجيبة حصلت على 101%.
برحب بحضراتكم. اسمحوا لي اصبح على الاستاذ متولي الخولي والد نجيبه. اهلا بيك. ونجيبه طبعا منورانا في استوديو صباح الخير. ابتدي كلامي معاك. واشكرك على المقدمه الجميله دي. طبعا والاستاذه صباح نظره مدرسه بين السرايات الثانويه. اهلا بحضرتك. اهلا بيك. نجيبه الحقيقه في بدايه كلامي يعني انت ما طلعتيش الاولى على المدرسه ولا على المنطقه ولا حتى على المحافظه، انت الاولى على الجمهوريه. ويمكن معلوماتنا بتقول انك انت كنت الاولى في المرحله الابتدائيه والاولى كمان في المرحله الاعداديه وكررتي ده في الثانويه العامه. عايز اعرف منك قدرتي تعملي ده ازاي؟ العلم هو الوسيله الوحيده التي يرتفع بها الانسان الى مراتب الكرامه والشرف. مظبوط. وايه كمان يا نجيبه؟ التدخين يدمر الصحه ويبدد المال. اغسل يديك قبل الاكل وبعده، تعمل على نفسك من الامراض المعديه. شفتوا؟ حطت ايدها على نقطتين هامتين جدا وفي غايه الخطوره: التدخين وغسيل اليدين، لان العقل السليم في الجسم السليم. بنتي نجيبه طول عمرها نجيبه، اسم على مسمى. مين ده بسلام؟ دي بقى يا سيدي نجيبه متولي، الاولى على الثانويه العامه. عمرها ما خدت درس خصوصي ولا استعانت بكتب خارجيه. طب وبتلاقي وقت يا نجيبه تتفرجي على التلفزيون؟ ايه احلى حاجه بتحبيها في التلفزيون؟ قنوات النيل التعليمية ما اتفرجش غير عليها. طب مين نجمك المفضل؟ الأستاذ عبد السلام حسين بسيوني، مدرس الجيولوجيا اللي بيطلع يوم الأحد والثلاث الساعة 5 و10 على المتخصصة. يعني نفهم من كلامك يا نجيبه انك مالكيش اي نشاطات، ما عندكيش اي هوايات خاصه بيكي؟ نعم؟ مبروك يا نجيبه مره تانية، وبنتمنى لك التوفيق ان شاء الله في حياتك وتحققي كل احلامك. بس في حاجة بس ناقصة لسه عايزة أقولها. طب اتفضلي يا نجيبه، بس يا ريت بسرعه لان وقت فقرتنا انتهى وده ميعاد النشر. من دعائم الديمقراطية أن تعبر عن آرائك بحرية تامة ولا تتدخل فيما لا يعنيك. متشكرين يا نجيبه. عايزه تقولي حاجه تاني؟ لا كده خلاص الإرشادات كلها خلصت. طب بس قبل ما نختم بقى عايزين نعرف انت ناويه تدخلي كليه ايه؟ الاثار. اثار؟ واشمعنى كليه الاثار يا نجيبه؟ ايوه يا سوزي، المحروس ابنك اتنيل وسقط تاني. هعمل ايه؟ انا غلبي معاه خلاص. طب اعمل ايه بقى؟ مدرسين وجبت له الامتحانات حتى سربناها له اللي انا دافع فيها دم قلبي. يتنيل يسقط تاني ليه؟ هو جنبك؟ هاتيه اكلمه. ايوه يا وائل يا حبيبي، يا حبيبي ما تزعلش خلاص، تعوضها السنه الجايه ان شاء الله، بس تركز كويس قوي عشان تجيب نتيجه كويسه. بقول لك ايه، خد عربيتك بقى كده واصحابك وروحوا على الساحل الشمالي وهيصوا واتبسطوا على الاخر، وانا هبقى اجي لك في الويك اند ان شاء الله. يلا يا حبيبي، باي، مع السلامه. كان الله في عونك يا حلمي بيه. نهايته خلينا في شغلنا. انت شايف ايه بقى؟ انا شايف ان احنا ما قدامناش غير ان احنا نخفض 15% من عماله المصنع، والا هننكشف ومش هنقدر نسد لهم رواتبهم. طب ما تمشي اللي انت عاوز تمشيه وانا قلت لك لا. بس سيادتك لازم تمضي القرار. وماله؟ لا مؤاخذة سعادة الباشا، من فرحتي والله. اصل عقبال عندك بنت نجحت في الثانوية العامة، دي جابت 101% وطلعت الأولى. الأولى بس اهو. اقرا لهم قرار مجلس الإدارة. قرار السيد رئيس مجلس الإدارة رقم 27 لعام 2009. قررنا الاستغناء عن الآتي أسماءهم نظرا لعدم حاجة العمل إليهم، وهم مصطفى زيدان، محمد بركات، محمد أبو رواش، عزت منسي، علاء نبيل، عاطف بدوي، مصطفى طنطاوي، جمال الفلاح، حسين المناديل، سيد سلام، متولي الخولي، ايمن ابو علي، سيد الريس، باسم حسن، حسين الرزاق. وقد أنجب رمسيس الثاني 111 ولد، أسمائهم كالتالي: خام وسط، ميرنا بتاح، يا بنتي دي بتذاكر في ايه؟ هي الكليه يا اخويا لسه دخلت؟ دي كتب كلية الآثار بتاعت سنة أولى، كانوا بيتباعوا على الرصيف، قلت تتسلى فيهم لحد ما تخش الجامعة. وقد أنجب ابن حطب الثالث 140 ولدا وبنتا. أنجب هو إيه؟ و140 عيل؟ هو سيئة من حطب ده كان بيصرف على العيال دول كلهم منين بس؟ الأهرامات والمعابد يا بابا كانت مشاريع قومية للقضاء على البطالة في مصر القديمة. طب وفي مصر الحديثة
احنا لا بنعمل اهرامات ولا بنعمل معابد ولا بنعمل حاجه خالص. نعمل ايه دلوقتي يا متولي؟ بنتي يا اخويا ما عندهاش هدوم تروح بيها الكليه، ولا احنا معانا فلوس ندفع لها المصاريف، ولا نجيب لها اي حاجه، ولبس المدرسه كان لاممها. هنعمل ايه دلوقتي بقى في الكليه؟ اللهم اصرف عنا شر ما قضيت. نعم. حضرتك انا جايه اشتغل سكرتيره على حسب الاعلان اللي نشرته في الجورنال بتاريخ 14/7/2009 وكل المواصفات تنطبق عليا. بالراحه بس، واحده واحده عشان انا مش فاهم حاجه. انت مؤهلاتك ايه؟ دبلوم تجاره؟ لا حضرتك انا اولى على الثانويه العامه 101%. والواحد ده جبتيه منين؟ مش عارفه. هلو اهلا وسهلا يا فندم. هاي سمعت ان انتوا عايزين سكرتيرة فعلا؟ طبعا طالبين سكرتيره ومبروك علينا يا فندم. بجد انا سو هابي. مستر ايه بقى؟ مستر اسماعيل. ميرسي يا مستر اسماعيل، ربنا يخليك بجد، انا فرحانه قوي. حضرتك الوظيفه اللي انت جايه عشانها انشغلت خلاص. اهلا وسهلا. دي حضرتك هي جايبه كام في المية؟ هي جايبه 1. بس ميرسي يا مستر خالص بجد، انا مش مصدقه، انا سو هابي بجد. وانا كلنا سو هابي، الشركه كلها سو هابي. انا نجيبه متولي الخولي الاولى على الثانويه العامه وقاعده اشتغل. الاولى على الثانويه العامه؟ ويا ترى عندك فكره عن طبيعه عملنا؟ انا حافظه المنيو ثم دينر بوكس، وجبات عائليه، اصناف جانبيه، حلويات. انا عندي هنا كل المؤهلات. شايفه اللي هناك ده بكالوريوس هندسه، الكاشير ده بكالوريوس تجاره، حتى بتوع الدليفري صنص اداب وبكالوريوس علوم. الثانويه العامه بتاعتك دي ما تاكلش عيش. تشتغلي ازاي في المدرسه يا نجيبه؟ والكليه اللي هتدخليها؟ لما يكون عندي محاضرات الصبح في الكليه ابقى اجي الفتره المسائيه. مش عارفه يا نجيبه هتركزي ازاي؟ والله يا ابله صباح انا هركز، انا خلاص قربت اخلص منهج اولى اثار. انت مش واثقه فيا؟ انا فعلا محتاجاكي معايا، عندي نقص بقى في مدرسين الابتدائي. هجيب لك السيستم الوزير وتشتغلي معانا بالقطعه وتاخدي على كل حصه 4 جنيه. ربنا يخليكي يا ابله صباح. بس لازم تعرفي حاجه مهمه قوي، ده هيبقى مجرد اختبار، فاهم ولا لا؟ وان شاء الله لو نجحت فيه هنوديك عقد وتبقي معانا على طول هنا. انا هخليهم لك زي البربند، هخليهم ياكلوا المناهج اكل. لازم تعرفي انك انت هتدرسي الفصل 6 رابع، عيال زفت واطران ما يعرفوش يكتبوا حتى اسمهم. كل مدرسين المدرسه فشلوا معاهم. سيبهم لي انا بس. انا جايه ادرس لكم لغه عربيه ودراسات اجتماعيه. انتوا من مصر ولا اجانب؟ اصل انا حاسه ان مفيش اي تواصل بينا. لفوق بقى قيام جلوس عشان نمشي كويس والسنه لسه من اولها. شايفين الكتب دي؟ هتحفظوها صم. ميه هسمعها لكم بالكلمه، واللي هينسى حرف نهار اسود. انت يا بنت اللي فاتحه بقك، انت يا بنت انت يا اللي الدبانه دخلت في بقك. اسمك ايه؟ ييم. ها؟ ييم. والريح راحت فين؟ ها؟ ناسيها من بيتكم وانت جايه من اولها؟ اصل كل ما احفظ حاجه بنساها على طول. وبتنسيها ليه؟ ها؟ بتنسيها ليه؟ ما عشان دماغك مش فيكي، هتموتي عايزه تجري على الفسحه. اترازي. انا بقى ما ينفعش
تنفعنيش كلمة بنسى دي. الكتاب يبقى قدام عينك ليل نهار، وانت بتاكلي وانت بتنامي وانت قاعدة على الكبانيه بتعملي بيبي. بتعملي ايه؟ بيبي. والكلام ده مش ليها لوحدها، ده ليكوا كلكوا. ها؟ انت عبقريه يا نجيبه، انا شفتك النهارده وانت بتدرسي الاولاد في الفصل، ما شاء الله بقوا حاجه تانية خالص. ميرسي يا قبله صباح. بقول لك ايه، روحي بقى يلا عشان تقبضي المرتب. قبض. نجيبه متولي. نجيبه متولي؟ نجيبه انت الشهر ده درستي 170 حصه، الحصه ب4 جنيه، يبقى 680 جنيه. هنخصم منهم 20 جنيه ضريبه مبيعات، يفضل شويه دول. الله يبارك لك ويبارك لنا معاكي يا نجيبه. السلام عليكم. السلام والرحمه. بابا. ازيك يا بابا؟ الحمد لله انا كويس يا حبيبتي، انت تمام؟ الحمد لله. بابا انا قبضت مرتبي النهارده. مبروك يا حبيبتي. وانا قصرت في حاجه يا نجيبه؟ يا بنتي مستوره والحمد لله. عادي يعني يا بابا، ما انا وانت واحد. خلي فلوسك دي ليكي، وعلى فكره انا سايب مع امك قرشين عشان تنزلي انت وهي النهارده تشتروا هدمتين حلوين كده للجامعه. يلا يا حبيبتي. ماما الله، تيجي ندخل نجيب كتاب من دول؟ كتاب ايه يا نجيبه؟ تعالي نشوف الهدوم. الله حلو ده يا ماما. حلو ايه يا نجيبه؟ شبه هدوم المدرسه. النبي يا ماما حلو قوي حلو قوي. النبي يا ماما عايزه ده عايزه ده عايزه ده. حاضر يا حبيبتي. والنبي يا ماما ده. ما طيب خلاص تعالي. والله وعشت وشفتك يا نجيبه يا حبيبتي في الجامعه يا ضنايا. بسم الله ما شاء الله، مبروك عليك يا فلتة، تعيشي وتدوبيهم في عرق العافيه يا بنتي. بقول لك ايه يا نجيبه، انا عايزك في كلمتين. حاضر يا بابا. نجيبه، شايفه القبه دي؟ من وانت في الحضانه وانا بشاور لك عليها، دي قبه الجامعه. انا ما يهمنيش خالص انك تاخدي الليسانس او انك تتعيني معيده ولا استاذه، دي حاجات مفروغ منها، وانا واثق انك تقدري تعمليها بصباع رجلك الصغير. انما اللي يهمني ويعنيني فعلا انك تبقي رئيسة القبه دي، رئيسة الجامعه كلها. عشان كده يا نجيبه انا عايزك تركزي في القبه. نجيبه ركزي في القبه. حاضر يا بابا، هركز في القبه. أنا واثق يا حبيبتي إنك هتركزي في القبة. يلا يا ضنايا. نجيبه عملت لك السندوتشات، لازم جبنه نستو. ايوه كده، الجيبه هتاكل منك حته الى الكوتي. حلوه قوي قوي. باي باي يا ماما. مع السلامه يا ضنايا. نجيبه بقول لك ايه، بلا قبه بلا نيله،
انت رايحه الجامعه، عايزاكي كده تستلقطي لك عريس ابن حلال وابن زواج وغني مقرش يا نجيبه، يشيلنا من الشقه اللي احنا فيها ضنايا، يكون في سنه رابعه عشان اوام ويكون عنده عربيه كده فيها فتيس غرز. غرز يا ماما؟ ايوه عايزه اتفسح في الصحراء يا نجيبه، انت هتقعدي تفكري لي فيها. خدي السندوتشات اهو. سلامه يا دول. نجيبه العريس. ركزي في القبه يا نجيبه. ركزي في العريس يا نجيبه. القبه يا فلته. العريس يا فلته. نجيبه ركزي في القبه. العريس يا فلته. يا بنت انت تتحركي. نجيبه القبه. العريس. القبه. العريس. القبه. العريس. يلا قبه. موز السنة أولى ولا عسل. لسه ما نعرفش، بس في كام حتة جامدة عدوا من قدامنا. عرفتوا بقى علينا بتثبت في سنة أولى. يو ذا مان. دايما بتكلم من موقع لحظة. انت جامد. اوبا. دي بقى سنة شردة ايه؟ لا بس هادي قوي. كلها كده كلها سنة أولى. Excuse me. انطلق. ممكن معلش تقولي فين كلية الآثار؟ أنا نبيل الصفتي. عمدة كلية الآثار ومن أهم المؤسسين. هاي أنا هنا. شغلتي في الكلية بلبل كابورليه. لأن عربياتي زي ما أنت شايفة كلها كابورليه. أوه كول. ما بطيقش عربيات أم السقف دي. صيف شتاء فاتح السقف فاتح. يا جامد. يا بلبل. يا بلبل. يا بلبل. هذا وقد بدأ عصر الأسرات في الدولة المصرية القديمة عام 3200 قبل الميلاد، عندما وحد الملك مينا القطرين الشمالي والجنوبي، مما كان له أبلغ الأثر على المعتقدات المصرية القديمة. فقد رأى المصريون القدماء في مظاهر الطبيعة العديد من الآلهة، وبنوا لها التماثيل العديدة ليتقربوا إليها ويقدموا إليها القرابين. الله، أنت بتكتبي إيه يا بنتي؟ أنا؟ أيوة أنت. اللي حضرتك بتقوله. بس كل اللي أنا بقوله موجود في الكتاب بتاعي. ما أنا حضرتك حافظة كل الكتاب بتاعك صم، تحب أسمعهولك؟ ما شاء الله. أنت اسمك إيه؟ نجيبة متولي خولي. أنت الأولى على الثانوية العامة.
101%. يا ابن الذين يا بيلو شاطر البت الاكشه اللي في الدفعه سيب لنا الاشكال دي. سافرت كل مكان، رحت مارينا، شرم، سيوه. اوكي ليتس دو ات. ممكن نطلع امتى؟ شور اني تايم، بس فكك كده شويه نضرب فيلم ميد نايت وبعدين نسافر. اوكي؟ You're such a naughty boy. نجيبة، يلا يا نجيبة الحصة هتبتدي. الجرس فاضل عليه ربع ساعة. يلا بلاش لكاعة. مين دي اصلا؟ ايه ده في حاجه جريت بسرعه كده. دي دفعه اولى بس ضايعه السنه دي الاولى على الثانويه العامه يا سيدي. واسمها نجيبه. قولوا ورايا، مصر من أعظم البلاد السياحية في العالم. مصر من اعظم البلاد السياحيه في العالم. المناطق السياحية هي الأماكن التي تتوفر فيها الخصائص الطبيعية. المناطق السياحيه هي الاماكن التي تتوفر فيها الخصائص الطبيعيه والمعالم الحضارية والأثرية. نعم. يعني ايه معالم حضاريه واثريه؟ انت مالك؟ انت مالك؟ الكتاب بيقول معالم حضارية يبقى معالم حضارية. انت هتفتي؟ ده كتاب وزارة يا ابني، كتاب وزارة. الدرس ده يتكتب 20 مرة في الكراسة وتيجوا حافظينه صم. سامعين؟ اتفضلي يا حبيبتي، كده يبقى 6 جنيه ونص. ازيك يا عم متولي؟ اهلا يا وسيم، بالنجاح والتوفيق ان شاء الله. اشوفكم زي نجيبه بنتي يا رب. ما شاء الله الحال ماشي اهو. الحمد لله. والله لولا وقفتك جنبي يا سيد انا كنت لص. المكنه اللي انت بعتها لي دي جات لي نجده من السما. اقعد. تشرب حاجه؟ لا يا عم متولي انا جاي عشان القسط. قسط ايه؟ مش لما يجي اول الشهر؟ ليه الله اكبر اهو الحال ماشي، والست نجيبه كمان بتساعد. نجيبه بتساعد نفسها يا ابني، يا دوبك بتجيب مصاريف الجامعه. الحياه بقت صعبه قوي يا سيد. عايزه لسه باسامي طلبه سنه رابعه عليه. اشمعنى الولاد بس؟ اصل حضرتك عايزة اعمل بحث. بحث عن ايه؟ هاني حسين، رابع آثار، رئيس اتحاد الطلبة، وابوه وكيل وزارة، وعنده عربية فيات 128. روح يقلبها توك توك هكسب له. يوسف عبد العاطي، رابع آثار، عنده عربية مرسيدس، وابوه تم القبض عليه في قضية مخدرات. خروبي مش سكتنا غيره. ما كده يا ماما خلاص سنة رابعة خلصت. يا بنت دعبشي تاني. نبيل صبدي، 25 سنة، عنده عربية بورش. ايوه. وفي سنة أولى. هو قاعد في سنه اولى بقاله 25 سنه يا نجيبه. يا ماما بيسقط. ما قلت لك يا بنت مدي ايدك وقتي من رابعه. كلهم مرتبطين في رابعة يا ماما، أنا راجعت الليستة اسم. وده غني ده يا نجيبه؟ من أغنى أغنياء مصر. ابوه بيشتغل ايه؟ حرامي. بابا حرامي يا ماما. وانت عرفتي ازاي؟ اصل انا دخلت على النت جبت معلومات عن ابوه. تحب اسمعهولك؟ عبد العزيز الصفدي قلتهم في قضيه توظيف الاموال وحكم عليه بالسجن لمده 3 سنين وقضاء في سجن المزرعه. بس خلاص مش قضى المده وخرج لنا بالف سلامه. نبتدي بقى مع بعض صفحه جديده، وده بقى هتتعرفي عليه ازاي؟ ابتسمي له ابتسامة واسعة من بعيد، فهذا من شأنه أن يؤثر فيه تأثيرا لحظيا. فإذا لم يلتفت فتعمدي أن ترفعي صوتك حتى يسمعك وكأنك تكلمين شخصا آخر. الجو حلو قوي النهارده. إذا لم يلتفت فلا مفر من الصدام، يجب أن تصطدمي به وكأنك غير متعمدة. ايه ده؟ تفتحي؟ وبعدين النضاره دي مش هتخليكي تشوفي حاجه قدامك. حطي لينزز. وفي لسه حد بيلبس نضارات كعب كوبايه يا حاجه؟ وقد نظم أحد شعراء عصر رمسيس الثاني قصيدة رنانة
تحدث فيها عن أخبار هذه المعركة، ونحن مدينون لهذه النصوص القديمة. انت ايه اللي بتعمليه ده يا نجيب؟ انت بتحبي الواد نبيل ولا ايه؟ لا انا ما بحبوش، انا عايزه اقرب منه بس مش وفي إحدى الروايات وتقربي منه ليه؟ اشمعنى هو بقى يعني اذا كان هو يعني مش مرتبط او انا مش مرتبطه. دي انت داخله على كبير بقى، الجواز على طول يا موز. دي مرحله لسه مش هتكلم فيها دلوقتي خالص عشان احنا لسه في سنه اولى. تفتكري ده ياخد الموضوع جد؟ ما ياخدوش جد ليه؟ ما ياخدوش جد ليه؟ شايفاني بهطل؟ انا بهطل يا نجيبه. أنت يا اللي بترغي هناك. انا؟ أيوه أنت. أنا كنت بقول إيه دلوقتي؟ سوري يا دكتور، كنت سرحانه شويه. اتفضلي اقعدي. انت ما كنتيش سرحانه يا هانم، انت كنت بترغي مع اللي جنب منك. انت النجيبه اللي جنب منها. اتفضلي من فضلك قومي قولي لي انا كنت بقول ايه. واستطاع رمسيس الثاني ان ينتصر في موقعة قادش، وكانت اول مره تستخدم فيها العجلات الحربيه. انا صحيح كنت بقول كده. اتفضلي اقعدي. يخرب عقلك، حتى وانت بتلوكي مركزه. بصي قدامك يا نجيبه. يا جماعه ارجوكم نهدى شويه، اتفضلوا استريحوا. الانفعال الزايد مش هيجيب اي نتيجه. يا فتحي بيه ولادنا هيجيعوا مننا. دي بنت ريم من كتر الرعب اللي عايشه فيه بتعمل بيبي على نفسها. بيبي على نفسها؟ لا الا الحمام. دي كانت لدغه في حرف واحد، دلوقتي لدغه في كل الحروف. علي ابني بقاله 3 ايام ما بينامش، ده مخه هيضيع، نازل حفظ ليل نهار، لا بياكل ولا بيشرب. كل ده عملته نجيبه؟ دي بنت صغيره وما عندهاش اي خبره في التدريس، ازاي تدوها مسؤوليه كبيره زي دي؟ دي منعاهم من الفسحه ومنعاهم من دخول الحمام. الا الحمام. المدرسه دي هتتفصل والنظره كمان هتترفد. أنا لا أسمح في ظل سياسة معالي الوزير الجديد أن يدار أي ولي أمر أو أي طالب حمام إلا الحمام. المناخ في مصر معتدل معظم أيام السنة. المناخ في مصر معتدل معظم أيام السنة. أبلة نعم بس الدنيا حي والمياوح ما زي أبلة. الوزارة قالت ايه؟ الوزارة قالت ايه؟ قالت المناخ معتدل يبقى معتدل، مش هنفت. المناخ يا بنت معتدل وطياوة. جبتي طياوة دي منين؟ هتكتبي في الامتحان طياوة؟ هتكتبي في الامتحان طياوة؟ ترجع. طياوة ايه؟ أستاذة صباح، أنت لما جيتي تعيني البنت اللي اسمها نجيبة اللي كانت طالعة الأولى عشان تدرس، كنت مدركة أبعاد الموضوع ده؟ طبعا يا فندم، دي مجتهده جدا وبتقوم بواجبها على خير وجه. اتفضل عندي في المكتب يا فندم، انا لما تشرب قهوتك اكون ندهت لها. لا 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 لا، أولياء الأمور عمالين يشتكولي، دي عاملة رعب للأولاد. مش ممكن يا فندم، ده حتى الاولاد يعني من كتر حبهم ليها ما بينزلوش الفسحه. عشان حبساهم منعاهم من دخول الحمام. استحاله يا فندم. أنا لازم أشوف الفصل بتاعها وأعرف هي بتعمل إيه مع الأولاد. الفصل بتاعها فين؟ اهو كياب. جلوس يا ولاد. الأولاد عاملين إيه يا نجيبة؟ بتدرسي لهم إيه؟ دراسات اجتماعية، موارد وشخصيات. كملي الدرس. مصر من أعظم البلاد السياحية في العالم، لماذا؟ تحب حضرتك كلهم يجاوبوا ولا حد لوحده؟ يعني كلهم عارفين؟ طب جاوبي أنت. لأن بها المناطق السياحية، وهي الأماكن التي تتوفر فيها خصائص طبيعية وبشرية ومعالم حضارية وأثرية. ما شاء الله. برافو. انتوا وصلتوا لغاية فين في المنهج؟ حضرتك احنا الأسبوع الجاي نكون خلصنا المنهج كله. وباقي السنة هتعملوا فيها إيه؟ هنراجع اللي احنا حفظناه. كويس. نجيبة، أنت ليه بتمنعي الأولاد إن هم يروحوا الحمام؟ أنا يا فندم؟ أبدا، في حد يا ولاد عايز يروح الحمام؟ واضح إن هم ما دخلوش الحمام بقالهم سنة، بيخف عليهم شوية يا نجيبة.
سفرية أمريكا هتطير مني السنة دي لو سقطت في الترم ده. شرط أبويا إن أنجح عشان يخليني أطلع عند خالي في أمريكا. عليكوا على نجيبة، هي اللي هتظبطك. وبمناسبة إيه إن شاء الله؟ بمناسبة إنها بترسم عليه. ترسم عليا؟ إزاي يعني؟ أنا عرفت من لميا صاحبتها إنها عايزة تتجوزك. يا نهار أسود! اقصر على نفسك لما نخش عليه. وأنا هبص على واحدة مجنونة زي دي إزاي؟ اسمع يا بلبل، مش نجيبة دي اسمها بيبدأ بحرف النون؟ والبعيد حضرتك بتبدأ بحرف النون. أوكي. تبقى خلصت يا معلم. مش فاهم. تقعدوا جنب بعض في لجنة واحدة وهي تظبط لك الامتحان. وهي هترضى تغششني. دي يغمى عليها من الفرحة لو طلبت منها أي حاجة، بس أنت تسبل لها. أسبل لها إزاي يعني؟ أحبها؟ لما يبقى جنبك موز زي ده في الامتحان يبقى أنت أكيد عديت السنة دي يا معلم. وسفرية أمريكا ما راحتش عليك يا ابن المحظوظ. ايه الدنيا؟ حد شاف نجيبة؟ وانت بتسأل عليها ليه؟ عادي يعني. في متحف الكلية. اوكي ثانك يو. ايه رايك في المفاجأة دي؟ نبيل انا شايفك مندمجة مع الكوتش اندماج جامد قوي. مين ده؟ ده مالك خفرة. خفرة؟ خفرة. انا زي اللي سمعت الاسم ده قبل كده. ايه ده؟ انت ازاي في كلية اثار ما تعرفش مالك خفرة بين الهرم الاوسط؟ ربنا يفتح عليك يا شيخ. بصي بقى، انا فتحت موقف موضوعنا وقلت لنا في واحدة عاوزة تتجوزني. قالت لي لسه لازم تنجح في الاول وبعدين نتكلم في الموضوع ده. طب كويس، يعني هي ما عندهاش اي اعتراض، ايه المشكلة؟ انجح ازاي بس؟ لا انت سيبها على ربنا وعليا. تعرف يا نبيل، العلم هو الوسيلة الوحيدة التي يرتفع بها شأن الإنسان إلى مراتب الكرامة والشرف. نعم؟ من دعائم الديمقراطية أن تعبر عن رأيك بحرية تامة. الكلام ده انت جايباه منين؟ في ظهر أي كتاب من كتب الوزارة هتلاقي مكتوب إرشادات، دي مفيدة جدا، لازم تحفظها صم. يعني مثلا لو قريت الإرشاد رقم 9، التدخين يدمر الصحة ويبدد المال، أكيد ما كنتش هتدخن. وانا عمري قريت اللي في الكتاب لما هقرا اللي في ظهره. ده هم 10 إرشادات بس، تحب أقولهم لك تاني؟ ابوس ايدك، ابوس ايدك. خلاص ميرسي خلاص. إرشادات الوزارة يا نجيبة عايزاه يخطبك. هو عايزاه يخطبك. عشان واحد زي نبيل يخطبك لازم تلفتي نظر يا نجيبة. أعمل إيه يعني؟ يعني تعملي لوك جديد، تعملي ميك اب، روش ستايل وموزة. يس. يعني هحط له الميك اب عشان يتجوزني؟ ما أنا بعد جوازها هشيل الميك اب. خلاص يبقى هو كده اتدبس. بس أنا ما أحبش أضحك على حد. طب خلي بقى إرشادات الوزارة دي تنفعك. خلي بقى إرشادات الوزارة دي تنفعك. بس انت قلتي لي اقول له كلام البره كان المقرر. قصدي كلام تاني خالص يا نجيبة. كان قصدنا كلام تاني خالص. كلام تاني خالص ازاي يعني؟ كلام منين؟ انا طول عمري ملتزمه كتاب الوزاره. فاكس ده ينفع في الامتحانات بس في الحياة لازم تستعيني بحاجات تانية. حاجات تانية زي ايه؟ If it's alright, what do you say? Maybe more. Triple found that way. Twisted on the floor. What do you say? Are you in? Living in sin is a new thing now. Are you in? I am capable to be. 1, 2, 3, not only you and me. Got 180 degrees and I'm calling
مش اي شاب اتخلق يعمل لي قلق. مش أي شاب اتخلق يعمل لي قلق. العسل حلو بس النحل بيقرص. العسل حلو بس النحل بيقرص. اللي يتهور معانا يتعور. اللي يتهور معانا يتعور. زي ما انتوا شايفين درسنا النهارده على البيراميدز، والبيراميدز حاجه ستايل قوي. السياح بيجي من كل انحاء العالم عشان يشوفوها ويركبوا الكامل والهورس ويعملوا سفاري. يس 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 يس. على فكره انا اتخنقت وعايزه انتخ شويه. ايه ده؟ مين دي؟ دي مدموزيل نجيبة في ثوبها الجديد. نجيبة؟ نجيبة! ما بتشتغليش ليه؟ حضرتك احنا مأنتخين شويه يعني. مأنتخين؟ مين اللي يقدر يقول لي ما هي اسباب اندلاع الثوره العرابيه؟ قوم يا مأنتخ قوم. اصل عرابي كان معبي الشقه من خديوي وتوفيق، ولما اتخنق منه راح واخد قرص وطلع على قصر عابدين وقال له ما تفكك مني يا عم، ده احنا كلنا ولاد 9 شهد البطه السودا وعليا النعمه محد هيعممنا ولا الوزنه بعد اليوم. نهارك اسود ومنيل. ايه ده؟ حضرتك قصده لن نذل ولن نستعبد بعد اليوم. عنسها نجيبة، التزمي بكتاب الوزارة. عراضي يلوظ الخديوي. يس يس. ما تصونك شر. اوكي اوكي. استني ما تنسيش، بس مستنيكي بكره عندي في البيت. اوكي؟ انا هاجي عندك البيت بكره؟ يا حفله كده صغيره بمناسبه ارتباطنا. واو يس. ممكن اجي معايا حد بكره؟ اوكي قوي. اوكي سي يو. باي باي. يس كول مي. اوكي اوكي. هاي داد. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا يا بنتي. إيه ده؟ رايحة فين؟ فوقية. مين دي؟ صاحبة نجيبة؟ سلام تشوف يا متولي، دي نجيبة نفسها. نجيبة بنتي؟ اه لا والله. ربنا. نجيبة! أنت يا بنت الكلب! يس داد. وأنت يا بنت اللي نزلت من العربية اللي وقفت قدام البيت دلوقتي؟ يس. ومين الواد المسكليت ده اللي وصلك؟ انتي في الكليه داد. نعم يا أختي، أنت مهنية. زميلها في الكلية يا داد. وإزاي تسمح لزميلك إن هو يوصلك في وقت متأخر زي ده؟ بقول لك ايه يا ميتو، كبر الجمجمه وفكك من اللبش ده. يس. إيه أفكر من اللبش ده؟ يعني روق نفسك. اشوفك في بيت العدل يا نجيبة يا بنتي يا رب. أشوفكم بيت الأشواح إن شاء الله. بنت نجيبة، أنت يا بنت. اطلعي يا بنت. كنت فين لغاية دلوقتي مع الواد اللي مش كويس ده؟ اطلعي. في الديسكو داد. ديسكو؟ إيه الديسكو ده؟ ديسكو مكان يسهرون فيه، يرقصون، يسكرون، يرتكبون الرذيلة. الله أكبر. هي وصلت الرذيلة. طب أنا هوريكم روق الرذيلة. دمك بس يا أنا بقول لك كنت حصري. والله ما أنا عارف. هي حصلت. افتحها يا بنت لا تحت بالك. يا حبيبي. تعالي انت كمان. تعالي يا بابا. تعالي
وروني هتخرجوا ازاي، ومش هفكني من اللبش، ومش هكبر الجمجمه. اهلا اهلا، ايه القمر ده؟ Thanks. نو Okay. Oh, Lisa, hero. انا قلت بقى اعزمهم عشان محدش يعرف اي حاجه ما بيننا. دي البرجولة؟ ايوه. ايه رايك؟ في ايه؟ في فيلتنا انا هعيش فيها. واو. احنا هنعيش هنا؟ يا يس. انا كلمت ماما طول النهار عن جوازنا وخطوبتنا. ايه رايك بقى نقضي شهر العسل فين؟ كيوبا او ماليزيا؟ كوبا ولا ماليزيا وممكن جمصة. بيقولوا شاليات هناك جامدة جدا، بس هو الناموس. ناموس. نجيبة انا خايف ان الحلم الجميل ده ما يتحققش لو ما نجحتش. ان شاء الله هتنجح، مش هسيبك. كل الاسئلة ها؟ يا شور. الاجباري والاختياري. طبعا طبعا. ايه الصوت ده؟ في صوت. سوري، انا جبتهم كنت فاكره ان انت هتعمل فيا حاجه وحشه. هو كل ده عشان انجح؟ نبيل. اللي كتبتيه ده ينجح التسليم ورا بعض. انا ورقتي بيضة. ثانية، بس السؤال التالت وخلصوا على طول هديلك. ثانية اي حاجة. احنا عايزين مقبول بالعافية. طب اكتب عندك أول سؤال. تعتبر الملكة يا حطب هي الملكة الأم للأسرة الرابعة. اكتب. نجيبة انا مش فاهم ولا كلمة منك. اديني شكلي كده غصب. بصي مش خلصتي؟ هاتي الورقة بتاعتك كده. نو. خدي الورقة بتاعتي وجيبي لي فيها اللي هتقدري عليه. يلا. لا. بالنا. انا بس عشان الحلم الجميل ده يتحقق. بص عليا انت كمان، بص قدامك. استغفر الله العظيم. ايه ده؟ مش كاتب اسمك ورقم جلوسك ليه؟ اكتب اسمك ورقم جلوسك. اللي ناس يكتب اسمه يكتبه. فاضل 5 دقايق وهنلم الورق. انا خلصت. غلط على فكرة. الوقت خلص. الوقت خلص. انا مش قادر اصدق، هو اللي حصل ده حصل بجد ولا انا بيتهيألي؟
نجيبه الفلته تسقط ازاي؟ ده اكيد كابوس يا فوقيه. الاولى على الثانويه العامه تسقط وفي اول ترم؟ مش ممكن. ده انا مراجع لها الكتاب كله ليله امتحان وكانت حافظاه بالحرف وبالكلمه. طب ازاي ده حصل يا ناس؟ ازاي ده حصل؟ تسكت بقى يا متولي، البنت قافله على نفسها طول النهار، انا خايفه تعمل في روحها حاجه. ما بتردش عليا يا ابن الصرمه، والله لا بتكبت جزمه لما اشوفك. وحد الله يا اخويا بس امال كلك لقمه وبكره ربنا يعديها. ومين اللي نفسي يشرب ولا ياكل بس؟ لا حول ولا قوه الا بالله. لا حول ولا قوه الا بالله. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. ليه كده يا بنتي؟ ليه؟ الو. اصلي يا لومي انا كده مبسوط، وجعنا السنه دي من غير مجهود، عشنا السنه بالطول والعرض، هنعمل حفله تهز الارض، اتجمعنا كلنا النهارده ده اكبر دليل، مبروك على المدى اللي كنت فيها بتشيل. When you start, take what you're winning up. Move your body and never ever stop. When you see us, you get a stand up. When you hear us, put your hands up. نون ألف جيم زائد ح، ناجح طاير من الفرحة، ناجح يرفع ايده أعزائي المستمعين، يلا كله يرقص في الشمال ويمين، عشت حياتك عملت لنفسك ايه، قاسمنا وتقلب يا بختك يا ابن الايه. One, two, three, and four. We did it and that's what we're looking for. Dance a dance, we're gonna shake the floor. Let's party, close all the doors. شايف كله واقف ما حدش سامع ليا، يلا كله يركز خلي ودنه على الاغنيه، يلا كله فوق مع السقفه، لا مش عايز ايدين واقفه، قاعدين مجمعين في الحفله ميتين، شباب بنات كلها جامدين، فكوكم من الروتين خليكم صحصحين، وللمزيكا دايما سامعين، ترزيع تخبيط تنطيط على البيت. نجيبه، اهلا نجيبه. مبروك يا ابو الكباتن، مش كنت تعزمنا؟ معلش يا نجيبه، اصل I was very busy. انت ما بتردش على تليفونك ليه؟ بقالك 10 ايام مختفي. اصل ايه؟ قصدك قله الاصل. نجيبه ارجوكي، انا بتكلم معاكي بعدين واشرح لك كل حاجه، اوكي؟ تشرح لي؟ انت صدقت ان انت طلعت الاول ولا ايه؟ حضرتك جاي امتى ان شاء الله؟ اجي فين؟ تيجي عشان تتقدم لي، عشان تخطبني. مش ده كان اتفاقنا؟ طبعا of course نجيبه، of course منوره. هاي نجيبة بيبي، أنا زعلت قوي لما عرفت إنك سيدتي السنة دي. Hard luck. No problem, you can do it. No problem. أهم حاجة بس نبيل إن هو نجح وطلع الأول. Definitely baby. Oh my god. حرام. أنتي ما تعرفيش إن أنا ونبيل اتخطبنا؟ إيه يا بيلا، أنت ما قلتلهاش ولا إيه؟ لا أصل أنت سافل وواطي وحقير وأنا هطلع عين أهلك. Oh my god. سوري يا بيلو، اصل هي طلعت بيئة طحن. اوه انا بيئة، انا بقى هوريكم البيئة. يس. خالد ابو سيف، المنسق العام لحركه خنقتونا. ها؟ خنقتونا يا باشا. انت بتقول ايه يا كابتن؟ لا خنقتونا مش سعادتك، لا ابدا، خنقتونا ده اسم الحركه. اسم الحركه؟
وعايز ايه بقى يا عم الحركه؟ كنا عايزين تصريح سعادتك. تصريح بايه؟ تصريح عشان خاطر نقوم بمظاهره. لا يا راجل. طب ما تقول كده من الصبح. ايوه تصريح عادي يعني تمشي في الشارع في مظاهره طبعا وتهتف نهتف طبعا والناس تمشي وراك لما بقى عشان تبقى في السليم يعني عشان خاطر يبقى كل شيء قانوني. طب يا حبيبي التصاريح اللي بتطلع من عندي من هنا من الاسم تصاريح دفنه. قوم يلا روح اقف هناك. بالنسبه للحركه اقف هناك يلا. بالنسبه قوم يلا. الله يكون في العون يا فندم. اقف هناك. اتفضلوا ما نشوف اخرتها معاكم، تعالوا. وايه دول كمان؟ تمام سعادتك يا باشا. دول خناقه يا فندم، كانوا سكرانين سكر باين يا باشا، فضلوا يطحنوا في بعض على المركب لما كسروه حتت. يا اهلا وسهلا. هاي. هاي. يا حلو قوي. لما انتوا طلبة جامعة ومستوى هاي، ايه اللي يخليكم تعملوا في بعض كده؟ عاملين لي فيها بلطجية؟ بالذمة ما انتوش مكسوفين على دمكم؟ لما انتوا تعملوا في بعض كده، سبتوا ايه للصيع والمتشردين بتوع الحواري؟ نو بتاع الحواري انضف مني من سياده الظابط. اخرس انت يا باربي. نو هانا مونتانا. اهلا وسهلا يا حاجة هانا. نو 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 نجيبه متولي الخولي. ما انا عايز افهم بقى انت هانا ولا متولي ولا الخولي؟ انت نجيبه متولي الخولي؟ يا الاولى على الثانويه العامه؟ يس 101%. لا انا مش مصدق نفسي. مالك انت وانت المتحدث الرسمي باسمها؟ يا باشا دي نبغه من نوابغ مصر. دي كنز لا يقدر بثمن. وبعدين انت فاكره ان احنا اجيب لكم شجره واتنين ليمون بالمره بتوع ايدك يالا. يا باشا احنا التقينا قبل كده في صباح الخير يا مصر. اوه اي نو. فاكره ولا مش فاكره؟ ايوه طبعا. وبعدين انت كنت في الفقره الاولانيه وانا في الفقره اللي وراها عايز اسجل واقول شعر. اصل أنا شاعر. الفقره الجايه بقى ان شاء الله هتسجلوا انتوا الاثنين في خلف الاسوار. اقف يلا كده. انت منين يا بت؟ من بين السرايات. بين السرايات ومقضيها واو وياس ونو واو. انت الاولى على الثانويه العامه؟ يا لا حول الله يا رب. ولما انت الاولى على الثانويه العامه ايه الاستهتار اللي انت عاملاه في نفسك ده؟ وايه اللي يلمك على عيال زي دي؟ وايه اللي يوديك اماكن مشبوهه وسهرات وخناقات؟ انت مالك؟ انا مالي؟ يا البت دي على الحبس. بالنسبه لخنقتونا بقى يا عم الخنقه. أيوه. انا هحطك في اوضه الاكسجين عشان الخنقه. اخلص. هاي. الا هاي يا حبيبتي. تاخدي صاروخ وتعملي معايا نافوخ؟ ثانكس. بقول لك سيبك منها دي سانكس ومانكس، سيبك منها خليكي معايا. ايه يا اختي؟ انا قلت له ما نطلعش المقطم بقى لبش والحكومه هرشته، ما سمعش كلامي. انا مش عارفه ايه غايتهم في المقطم يا سماح. لا يا اختي ما هي الحاجات دي تحب المرتفعات. يا سلام. ايوه وبعدين ما تقلقيش ده يا دوب فعل فاضح في الطريق العام. يعني ما فيهاش اللي اتأدب. لا ده انت لك 3 اشهر وتطلعي، ولو وكيل النيابه حنين هيديكي شهر بس. وبعدين يا اختي هي حبكت يعني في العربيه؟ ايه هي العربيه جديده وبيزفرها؟ عاملين اللي فيها فتوات؟ ده انتوا ليلتكوا سادة. هتباتوا في الحبس لحد الصبح وهتلبسوا كرنشات كلكم وهتتعرضوا على النيابه. ساقم ايه؟ ايوه يا فندم. اهلا وسهلا سعاده الباشا. معقول يا فندم؟ سعاده الباشا الكبير بيكلمني انا في التليفون شخصيا، دي فرصه سعيده جدا يا فندم. اهلا وسهلا يا فندم. تحت امر معاليك يا فندم. لا اؤمر يا باشا اؤمر. مين يا فندم؟ نبيل الصفتي؟ مين هنا نبيل الصفتي؟ ايوه انا. اتفضل يا بلبل. تعالى هنا يا حبيبي تعال. لا يا فندم تحت امر معاليك يا باشا. لا يا باشا ده حاجه بسيطه والله يا فندم. ما نعرف ما بلغنيش يا فندم سعادتك. لا تحت امرك يا باشا. تحت امر معاليك يا فندم. تحياتي يا فندم. ايه يا بيلي؟ مش تقول يا عم كنا حتى عملنا لك الاسعافات الاوليه يا اخي. يا سولفر غالي. يا فندم صلاح باشا. نقي لي انضف بوكس عندك في الاسم وخد البهوات توصلهم لحد البيت وتاكد انهم طلعوا السلم. انضف بوكس يا باشا. اتفضل يا باشا. والله حضرتك نسيت نجيبه كانت اولى الثانويه العامه. ونازل معاهم نجيبه الاختبار الجديد بتاعت الثانويه العامه. اتفضل. حاضر. اخلص بقى يا عم خنقتونا.
انتوا محبوسين ليه يا عفاف؟ آداب. واو، يعني احنا زملاء. أنا آثار. آثار بتحب المناطق الصحراوية، أكيد قفشوكي في الهرم. ايه الاسلوب البيئة اللي حضرتك بتتكلمي بيه ده؟ إيه يا مامي؟ إيه يا تيزة؟ إيه يا دادي؟ إيه يا حبيبتي يا بيئة؟ لا، لمي روحك يا عفاف وانت وسماح، واللي يعمل لي قلق لسه ما اتخلق، واللي يتهور معايا يتهور. بس يا حمد، بس يا همل، نجيبة متولي الخولي افراد. أوانك آن تحدي الحد يا بلدي، ما بين الحق والبهتان، ورايتك تعالى يا بلدي، ورايتك تعالى يا بلدي، ما بين الحق يعني انت يا نجيبه من الطبقات الكادحه يس اللي زي حالتنا يعني، اللي لولا مجانيه التعليم اللي بيهاجموها دلوقتي ما كانش طلع واحده عبقريه زيك. للاسف كل حاجه بالفلوس حتى التعليم، عشان كده ما تلاقيش رمز حقيقي. كل الرموز الحقيقيه في كل المجالات ما بقتش موجوده. صح، انت كلامك صح يا استاذ خالد. انا عايز اقول لك مثال. يعني لو واحد اتولد في قصر وواحد اتولد في عشه، مش لازم الاثنين ياخدوا فرص متكافئه؟ طبعا. ساعتها هنحقق ايه؟ ايه؟ هنحقق ايه؟ هنحقق ايه؟ العداله الاجتماعيه. يس. انا عايزك تسمعي دي ايه؟ مقطوعه شعريه من الهامك انت، مش من الهامي انا، من وحيك انت مش من وحي انا. عامل وفلاح ومقهور، تعرفني من طيني، بردان في عز الشتاء يا حكومة غطيني. بس الحكومة بقى سرقت بطاطيني. أنا مصري؟ أنا مصري؟ مصري؟ ولا عراقي؟ ولا فلسطين؟ مين دول؟ دول الجماهير العريضة والجموع الغفيرة اللي محدش حاسس بيها. انت معايا يا نجيبة؟ شور يس. نجيبة، إيه يا موز عاملة إيه؟ عاملة ايه؟ فين يا بنت؟ انا مش معاك، انا مع الطبقات الكادحة، انما انتوا اللي بتشتروا التعليم بالفلوس، انا هناك مع الشعب. نجيبة، أزمة بين المحليات ومدير المدارس بسبب خطة إنفلونزا الخنازير. المحجوب لا نرضى بأي تجاوز وسنتصدى له. لا في إيه بس؟ بص بقى يا ستي، أقول لك في حاجة فوقية. ايه يا متولي مالك يا اخوي؟ انت من يوم ما اترفدت من المصنع وانت بقيت اوت اوف فورم. إيه أوت أوف فورم دي؟ اوعي الكوفية عشان الخنازير. يعني لياقتك الفنيه. ايه الملعب ما وحشكش؟ لا طبعا وحشني قوي يا حبيبتي، بس للاسف مش هقدر العب النهارده، اصل عندي شد في العضله الخلفيه. يا عضله، يا خلفيه. الإصابة دي بتطول يا كابتن، وجمهورك له حق عليك. ولا ايه، خدت كارت احمر من المصنع ومن البيت كمان؟ وانا لما كنت في الشغل يا فوقيه قصرت في اي حاجه؟ وبعدين بطلع عبط وطي صوتك، البنت بتذاكر اما اقوم اسمع لها. سمع لنا الاول. سمعت الرعد في ودانك يا بعيده. انت موليه ما عندكيش ريحه الزنس، بقول لك شد في الخلفيه. الو ايوه يا نجيبه. ايه يا خالد؟ قريت الكتب اللي انا جبتها لك؟ انا بقرا اخر كتاب اهو. فهمتيهم؟ حفظتهم صم. طب ما تنسيش تجيبهم لي معاكي. انا عمري ما بنسى حاجه. طيب يلا اشوفك بكره. سلام. وكان لليسار دائما دور في مهاجمة المؤامرات الاستعمارية ونشر الوعي الجديد بين الجماهير ورفع راية المقاومة.
ينفع كده برضه يا فوقيه؟ انا حاسس ان خنازير البلد كلها بتعضعض في جدتي. يا وليه اهدي شويه عشان البنت تعرف تركز. انا مش عايزه البنت تركز، انا عايزاك انت اللي تركز يا متولي. البنت بسم الله ما شاء الله شاطره وبتنجح، عايزك انت كمان تنجح زيها يا متولي. طيب ماشي حاضر ماشي. طب اهدي بس. طب سيبيني. حاضر حاضر. تعالي قربي كمان. استريحتي؟ ايه يا عم ده؟ بسخن. وفي لعيب بينزل الملعب من غير ما يسخن؟ ايه متولي انت باينك طالع لبنتك يا راجل، حافظ مش فاهم. يا ريت انت عارف اللي عملته ده تاخد عليه 0. ليه يا اختي؟ داخل كاس العالم. انت باينك مش هتيجي بالذوق. تعالي يا وليه تعالي. ده باين لي ليلتك مش معديه فوقيه. إن العمال والفلاحين هم أصحاب المصلحة الطبيعية في الاشتراكية، وهم مفجرو الثورة. بابا تفتحت بنت حلال مصفي. جيت في وقت كفلتك. انت ازاي تعمل كده؟ ازاي تعمل كده؟ اسال امك. استر عليا. استر عليا. امي مالها؟ امي مالها؟ هي اللي انت ازاي تقبل بالوضع ده؟ يا بنت ده وضع طبيعي وعادي، ما فيهاش حاجه. بكره تكبروا تعرفي. يا بابا ازاي يرفضوك من المصنع وما تقومش بثورة؟ ثورة ايه اللي هقوم بيها؟ ثورة ايه؟ وقادر يتحرك من مكانه ده خلاص سلم نمر. فوقيه انا بقول لك قدام بنتك اهو، موتي وسمي الكلام اللي بيعمل معنيين. الأهرامات. هنا عند سفح الأهرامات مات آلاف العمال المصريين الكادحين، لأن مصر الفرعونية كانت دولة رأسمالية يتحكم فيها الأغنياء بالأغلبية الساحقة من الفقراء والمهمشين، حتى لا نلقى نفس المصير. لازم نعترض، لازم نقول لا. الحرية الحرية، مصر هتفضل غالية عليا. الحرية الحرية، مصر هتفضل غالية عليا. صعبان عليا الناس يا كبير. قلبي واكلني عشان تخلف وفقر وجهل وبطالة ومرض وقهرة. قهرة يا نجيب. مفيش غير حل واحد، اشتراكية. اركبي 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 يا نجيبة يلا. أركب فين؟ أركب في العربية دي؟ هي دي عربيتك؟ عربيتي. ايه رأيك؟ هو أنت يساري ولا اشتراكي ولا رأس مالي؟ من الكادحين يا نجيبة. أنت من الكادحين؟ عندك العربية دي وتبقى من الكادحين؟ الله أكبر الله أكبر يا نجيبة، في إيه؟ السم في اللسان. اركبي يلا. أنت بتشتغل إيه بقى؟ أنا المستشار الإعلامي لحزب العمال فاقدين الأمل، والمنسق العام لحركة خناتونة. ورئيس لجنة حق تقرير المصير. ده غير إن أنا عضو في اللجنة الفرعية لاتحاد الفلاحين. إيه ده؟ يا تران يا ولاد التيران ماشيين في الشارع ليه؟ يا حيوان يا ابن الجزمة، ايه ماشي من اوضة النوم على الحمام؟ ايه يعني ما نعديش؟ ده حمار جاري الحمار يا ابن الصرمة، دول بهايم. دول ايه؟ بهايم. بهايم. وبعدين ده حافي. ده ايه؟ حافي. حافي. يا حافي حصل يا خير. حافي. حصل خير حصل خير. ده غير ان انا وكيل منظمة حقوق الفقراء والجياع، ومراسل صحفي في وكالة DMA، وبكتب عمود اسبوعي في اخبار الغضب. الجواز ده نظام اجتماعي فاشل، رفاهية تكنوقراطية غير مرغوب فيها. يعني اتنين يكونوا بيحبوا بعض ويأيدوا نفسهم بأغلال هم في غنى عنها. يعني عندك مثلا جان بول. سارتر. سارتر وسيمون دي بوفوار. الاتنين كانوا بيحبوا بعض وعاشوا حياة سعيدة بس من غير جواز. يا سلام. ايه ده؟ يعني انت عايزنا نعيش مع بعض من غير ما نتجوز؟ يا نجيبة يا نجيبة فهميني، احنا رافضين هذا المجتمع ولا لا؟ رافضين كل قيمه ومبادئه وأعرافه ولا لا؟ يبقى ايه يهمنا بقى انه يبارك علاقتنا. شراب يا نجيبة. انا شراب؟ شراب في بقك يا جزمة. اخرسي اخرسي خالص.
احنا مش هنتكلم في الموضوع ده تاني لغاية وقفة 6 فبراير المجيدة. وصدقيني لو ما دخلتش السجن أوعدك هنعيش حياة جميلة زي بول وسيمون. بقولك ايه، انت ضروري بكرة ضروري جدا تعدي عليا الساعة 8 بالليل. ساكن فين؟ أنا هنا جنبك في وسط البلد، جنبك في شارع 5 شارع محمود بسيوني. عايزين نظبط الوقفة. الوقفة وقفة ايه؟ بتاعت فبراير. ايه؟ حتى انت عايز تستنطق ولا ايه؟ لا عايز اطرش. طب روح استفرغ هناك. لا عايز اتقاية. ايه هروح اقع واجي. ايه القرف ده؟ حاضر جاي. مساء الخير. يا اهلا وسهلا يا اهلا. جايه في ميعادك مظبوط. اصل انا بقدس المواعيد. عظيم، اتفضلي. معلش ثانية واحدة. ثانية واحدة في ايه؟ اصل انا مش جايه لوحدي. نعم. ام سيد رئيسة لجنة المرأة، عبد الباسط زعيم الحركة النوبية. انت مين؟ مغاوري يا رياسة. مغاوري أمانة الفلاحين، الأسطى غباشي قائد العمال. دول تحالف جوه الشعب العامل. ايه؟ ومين دي؟ دي الحلم، المستقبل، بكرة. طيب بكره الوقفة. بس ايه؟ هو تحكم مسكوت هو؟ بكره وقفة العيد. ما هو؟ ايه؟ بس خلاص خالص. بكره وقفة 6 فبراير. وقفة 6 فبراير اللي هتكون اللحظة الحاسمة في تاريخ الأمة. 6 فبراير هنقول كلمتنا للعالم كله. الكلمة اللي هي ايه؟ خنقتونا. دخول بنظام. خشي. ازيك يا عفاف؟ ازيك يا حبيبتي؟ جرايه يا سماح، عفاف بتكلمني كده ليه؟ شوفي يا اختي تصبح وتقبح، يعني مش فاكره عملت لها ايه المره اللي فاتت يا نجيبه؟ يا عفاف انا متعاطفه معاكم جدا، انتوا ضحيه مجتمع فاشي. مجتمع ايه يا اختي؟ فاشي. يعني ايه فاشي دي؟ انا عارفه، انما اللي انا عارفاه دلوقتي ان انتوا لازم تنظموا مسيره صامته تعبروا فيها عن رفضكم لتجاهل الدوله ليكم. الله، حلوة قوي المسيرة الصامتة دي، ما فيهاش كلام، يعني كلها أحاسيس ومشاعر، يعني تقفيش. تيجي يا بنت نجيبة متولي الخولي. نعم. انجاري قدامي. مش انت يا بنت نجيبة متولي بتاعت الثانوية العامة بتاعت بين السرايات؟ نجيبة متولي الخولي، أولى آثار والأولى على الثانوية العامة و101%. طب يا نجيبة ما انت كويسة اهو، واحنا ما وراناش غيرك يا نجيبة ولا ايه؟ المرة اللي فاتت كنت جاية لي مقضيها ياس ونو واو وواو. مالك انت بالناس دي؟ ما تخليكي في مذاكرتك.
خنقتونا. وانت مالك يا بنت باللي يخنقوك ولا ما يخنقوكيش؟ انت تعملي لي فيها شيوعيه؟ انا مش شيوعيه، انا يسار معتدل. الله يخرب بيتك بنت انت، انا مش ناقصك. ما تطلعيش العفاريت على اللي في دماغي عليكي. المره اللي فاتت يا عين ماما روحناكي بالبوكس المكيف لحد البيت. المره دي هتروحي بعربيه الترحيلات يا نجيبه، يعني هتروحي السجن ومش هتعرفي تطلعي امتى. انا مقتنع باللي انا عملته، وما يهمنيش ادخل السجن. هات لي الواد اللي عندك ده فرغلي وتعالى. باشا. تعالى يا روح ماما. عامل لي فيها زعيم سياسي وبتجند الشباب في المظاهرات. مظاهرات ايه يا باشا؟ انا ما اعرفش اي حاجه من اللي حضرتك بتقولها دي. وبعدين انا كنت في السينما وخارج من السينما لقيت رجالتك الافاضل قبضوا عليا وجابوني لحضرتك. ممكن اعرف في ايه بالظبط؟ يعني انت كنت في السينما وما تعرفش الناس دي؟ ولا عمري شفتهم. ايه ده؟ يعني انت ما بتعرفنيش يا خالد؟ لا مش واخد بالي خالص. وبعدين يا فندم ارجوك وضح لي ايه اللي بيحصل بالظبط، انا مش فاهم حاجه خالص. اهدى كده، اهدى شويه واحكي لي بقى الفيلم يا حبيبي. استغفر الله العظيم. تعرف حضرتك انا فيها شيء لله، لان انا كنت هاجم من نفسي لحضرتك. ليه؟ لان مؤلف الفيلم اللي انا اتفرجت عليه كان بيحاول في الفيلم يشوه صوره رجال الداخليه، وده شيء مرفوض تماما. ليه؟ لان رجال الداخليه هم حراس الوطن، رجال الداخليه هم العين الساهره على الامه. يا روح امك! سامعه يا ابله صباح وساكتين كل ده ليه؟ قلنا يمكن الولاد مش عارفين بيقولوا ايه، لغايه ما حسن ابني دخل عليا امبارح وقال لي انت برجوازي متعفن. حسن قال لك انت برجوازي متعفن؟ ايوه. يا نهار اسود. وريم قالت لي خنقتونا. خنقتونا كمان؟ مش دي الحركه يا نهار اسود يا نهار اسود. يا فتح بيه الاولاد بيسيبوا المدرسه ويطلعوا في المظاهرات. مظاهرات يا ابله صباح على اخر الزمن، تنظيم شيوعي في 6 ابتدائي. والله يا فندم الكلام ده فيه مبالغه. احنا عملنا امتحان تجربه لفصل نجيبه والنتيجه طلعت مبهره. المساله مش مساله تعليم يا ابله صباح، مش عشان ارتقي بالمستوى التعليمي للاولاد اتدنى في المستوى الاخلاقي والسياسي. احنا بنربي اولادنا ليه؟ عشان في الاخر يبقوا حزب وطني. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ايه يا نجيبه مش شايفاكي يعني بقالك فتره في الكليه؟ معلش كان عندي شوية مشاكل. ولا يهمك، مش هتحل بمشيئه الله. الحمد لله. ليك عليا يا ستي ان انقل لك كل المحاضرات واجيبها لك لحد عندك. متشكرة قوي. نجيبه انا شفت نبيل وهو بياخد ورقه الاجابه بتاعتك وبيكتب عليها اسم. ولا يهمك، ان شاء الله ربنا هيظهر الحق وهينصفك يا نجيبه. طب خلاص بقى يا نجيبه، مش هنقوم نصلي؟ نصلي فين؟ في المسجد، مسجد الكليه. طب يلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ الحمد لله. جامدين؟ ربنا يفتح عليكم ويوفقكم ويكتر من امثالكم. النهارده يا اخواني احنا موضوعنا شباب الجامعة. سبحان الله. المرحلة دي ربنا سبحانه وتعالى بيدي طاقة جبارة للإنسان عشان يكون شخصيته ويرسم مستقبله.
مش دي سيسي فتحي الرقاصة؟ نذاكر ونصم ونحفظ ليل نهار عشان الهدف ده. يا ضحكي بنت. ده كويس. نجيب. يا مرات خليك من الأوائل في طاعة وحب الله سبحانه وتعالى. كلنا بنموت نفسنا في المذاكرة عشان لما الأستاذ يسألنا نقف قدامه ونجاوب ويقول لنا هايل وبرافو، مش كده؟ هنقول إيه يا إخوانا؟ هنقول إيه لما نقف بين إيدين ربنا ويسألنا المولى عز وجل؟ هنقول له إيه؟ هنقول له كنا ملهيين عن ذكرك؟ هنقول له كنا قاعدين بنتشات على الفيسبوك؟ استغفروا الله يا شباب وادعوا معايا يا أخوات. اللهم إني أسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. اللهم اجعلني في عيني صغيرة وفي أعين الناس كبيرة. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلي واجعل خشيتك أخوف الأشياء عندي. آمين آمين آمين. وصل اللهم وبارك على سيدنا محمد. شوفي يا أختي نجيبة، أنا كده عرفت بالظبط إيه مشكلتك. المشكلة إنك بعيدة عن ربنا. يا أختي نجيبة سبحان الله، إذا كنت قضيتي حياتك كلها تحفظي في مواد أدبية وعلمية هتفيدك في دنيتك وده شيء كويس. مش واجب برضو إنك تتفقهي في دينك، تعرفي حدود الله سبحانه وتعالى؟ أنا فعلا مقصرة يا أستاذ عامر. إحساس الإنسان إنه مقصر ده أول طريق الهداية. اتفضلي اشربي اليانسون. الكتب دي ومعاها السي دي أنا عاوزك تقريهم كويس، وإذا استعصى عليكي فهم أي حاجة منهم اسأليني. خدي الموقع بتاعي عامرحسان.net واعملي لي اد على الفيسبوك. شكرا يا أستاذ عامر. العفو، أي خدمة. السلام عليكم يا شيخ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أخت نصرة. مع السلامة. أستاذ عامر. نعم. خد بالك إن المنتج عاوز يأجل الدفعة. يأجل إيه؟ يأجل الدفعة. يأجلها ليه؟ هو مش واخد فلوس على قلبه قد كده من الإعلانات؟ مع السلامة في رعاية الله. قول له مفيش حلقة بكرة. قول له كمان الشيخ عامر بيقول لك أعطي الأجير حقه قبل أن يجف عرقه. يلا. يلا. النار، من يكذب فهو في النار، من يسرق فهو في النار. درسنا النهارده عن الأهرامات، تلك الأبراج المشيدة التي بناها الكفار. أولياء الأمور خلاص بقى مالهمش كلمة على عيالهم، عايزين يصعدوا المسألة لمجلس الشعب. أنا آسف، ده المسجد. لا يا فندم، ده الفصل. الفصل؟ ده الفصل. صباح الخير يا ولاد. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أخبار الولاد إيه يا أخت نجيبة؟ الحمد والشكر لله وسبحان الله وتعالى يا أستاذ فتحي. الأولاد بسم الله ما شاء الله، بالرغم من صغر سنهم إلا إن مستواهم يؤهلهم للحصول على الثانوية العامة، وحضرتك تقدر تسألهم. لا تؤاخذيني يا أخت نجيبة، لم آتي إلى هنا لأسألهم في المنهج، بس الحقيقة أهاليهم بيشتكوا منهم إنهم بيردوا عليهم بشكل غير لائق. فين حسن محمود العربي؟ أنت قوم واقف. نعم يا أستاذ. إزاي يا ابني تكلم أبوك وتقول له أنت برجوازي متعفن؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أعترف إني كنت مخطئا ورحت لبابا واعتذرت له عما بدر مني وعفى الله عما سلف. ربنا يفتح عليك يا ابني، ربنا يفتح عليك. شفت يا فندم، شفت انك انت كنت متجني على الاخت نجيبه. شكرا يا اخت نجيبه، وباذن الله وان شاء الله هنصرف لك مكافاه. الأجر والثواب عند الله يا أستاذ فتحي. اتفضل يا فندم. قولوا ورايا. قولوا ورايا. اهلا يا نجيبه، تعالي يا ضنايا، عامله لك الباميه اللي انت بتحبيها، حماتك بتحبك. قصدها حماتك هتحبك موت ان شاء الله. يلا فلتة حبيبتي، يلا بسم الله. ياه صايمه النهارده كمان؟ ليه ان شاء الله؟ لا هو اتنين ولا خميس ولا الستة البيض ولا نص رجب ولا طلعت شعبين. يا ضنايا ده انت اتنقدتي. بكفر عن ذنوبي. ايه الكلام الكبير ده يا بنت انت؟ ذنوبي ايه اللي مكفر عنها؟ الذنوب اللي انا غرقانه فيها، الحرام اللي محاوطني من كل حته. حرام يا حرمة عليك عيشتك يا بعيدة. التلفزيون ده حرام. ايه يا بنت انت التلفزيون ايه الحرام ده بيسلينا؟ الاباجوره دي حرام. الاباجوره يا زويه. الهاتف ده حرام. احنا بنتكلم ايه؟ اوعى صوت. الصور دي حرام.
صلصالة يا بنت المجنونة. التلاجة دي حرام. دي بتسقع. الأكل ده حرام. يا حبيبي يا بنت الهبل يا بنت علي يا بنت. واللبس ده حرام. ماله اللبس؟ ماله لبسنا؟ إلا اللبس. ليه يا أختي؟ ماله لبسنا؟ عمرك شفتيني لابس ماضي على ستريتش ولا بنطلون سايق من على الوسط؟ ما طول عمرنا بنلبس عادي. امك ما بتعتمش بره البيت الا والطرحه فوق دماغها. ماله لبسنا ان شاء الله؟ كفايه بقى، انا خايفه عليكم. خايفه علينا من ايه يا بنت انتبهت؟ الله دي محسساني زي ما يكون بوليس الاداب واقف على الباب. مش البس حاجه. ما تتلهي تقول خرجت على الصعباطي. اسمع انت وهي. ابوك وامك يتقال انت وهي. انا مش هسيبكم الا لما ربنا يهديكم. ربنا يهديك انت. ربنا يهديك انت. ربنا يهديك انت. ربنا يهديك انت. ربنا عالم محلي يهديك انت. ربنا يهديك انت. ربنا يهديك يا نجيبه. بس لا ما تتعيش. ربنا يهديك يا نجيبه يا بنت متولي. مش كده يا ربنا يهديك. حسبي الله ونعم الوكيل فيكي. على بنتك يا متولي. انت البنت دي اللي جرالها. اتلبست. انت ايه؟ اتلبست. لبست. ما انت اللي ضيعتيها. انا اللي ضيعتها. انت اللي بوظتيها. اشوف لك يوم يا فويه. وانا مالي انا ربنا يهديك انت. ربنا يهديك انت. ربنا يقوي ايمانك يا نجيبه. اللي انت عملتيه ده ثوابك عليه عظيم. اهم حاجه بقى تثبتي على موقفك كده وتخليكي جدعه. انت نموذج الفتاه المسلمه الصحيحه. قريتي الكتب اللي اديتها لك؟ حفظتهم صم. جايبهم لي ليه؟ اديهم لحد تاني ينتفع بيهم، تكسبي ثواب هو كمان. مالك يا نجيبه؟ انا حاسه اني بغضب ربنا يا استاذ عامر. المواد اللي بيدرسوها لنا في الكليه حاسه اني هتحاسب عليها في يوم القيامه. انا هسيب الكليه. لا يا نجيبه، اوعي تعملي تصرف فردي. لازم تتشاوري مع زملائك عشان لو خدتوا قرار زي ده تاخدوه كلكم وفي وقت واحد. ان يد الله مع الجماعه. طيب فكرتي بعد ما تسيب الكليه هتعملي ايه؟ مش عارفه. تتزوجي وتنجبي اولاد صالحين تربيهم تربيه اسلاميه صحيحه. ساعتها هيكون لك عظيم الثواب. انا عملت قناه فضائيه دينيه شبابيه وعايزك معايا. انا تحت امرك يا استاذ عامر، بس اعمل ايه؟ هتشتغلي معانا داعيه هتكسبي ثواب الدنيا والاخره. داعيه؟ بعدين انت عندك حضور وكاريزما وليكي حافظه بسم الله ما شاء الله عظيمه. مش بتدرسي الاطفال؟ ايوه. طيب احنا هنحتاجهم في بعض المواد الدعائيه والاعلانيه. دول يفرحوا قوي. انا فرحتي النهارده ما تتقدرش بوجودي معاكم يا اولاد. انتم يا اولاد احباب الله، يعني ربنا بيحبكم. اسمك ايه؟ عبد الله. وفي سنه كام يا عبد الله؟ في سنة 6. ما شاء الله هايل. وانت يا حبيبتي اسمك ايه؟ اسمي هيم. ريم. ما شاء الله ربنا يفتح عليك يا ريم. شوف يا ولاد، في بعض الاطفال اللي هم مش قاعدين معانا دلوقتي ما بيرضوش يشربوا اللبن الحليب، ودول طبعا ربنا هيزعل منهم عشان دي نعمه ربنا. مظبوط؟ مظبوط. الله يفتح عليكم. عشان كده كلنا عايزين نشرب اللبن الحليب عشان نكبر ونبقى جداد كده وجامدين. صح؟ صح. حليب الخير. حليب الخير ده انا عايز كل واحد منكم يشرب منه كوبايه الصبح زي ما احنا هنعمل دلوقتي. يلا يا حبايبي. ستوب يا جماعه، نشرب مع بعض، نرفع مع بعض. حليب الخير. حليب الخير. حليب الخير. ستوب. ايه 9 مرة من العيد قلنا نرفع الكوبايات ونشرب مع بعض. وبعدين بقى؟ وبعدين؟ انتوا تفهموش؟ قلنا حليب الخير، كل واحد هيتنيل يرفع ايده. سهله. الله. يلا يا استاذ، يلا يا استاذ، عندي هوا كمان ساعتين. يا رب اتفضل يا نخلص. استاذ اسفين، نركز يا اولاد، نعمله اخر مره. اتفضل. اند اكشن. حليب الخير. أهلا بيكم ولقائنا اليوم من برنامج قرة العيون ومفرح القلب المحزون. مين معانا إن شاء الله؟ منار. الله، اسم جميل قوي. أنار الله طريقك بإذن الله. معاك الأخت نجيب. الو. يا منار، انا معاكي سامعاكي يا حبيبتي. ايه مشكلتك؟ بس وطي بس التلفزيون شويه. حاضر كده كويس. ايوه، ايه المشكله؟ انا يعني يا اختي نجيبه بحلم بحاجات بتزعلني قوي من نفسي. يعني الاخ تامر حسني ده بيجيلي كتير قوي في الحلم يعني. استغفر الله العظيم، حتى في الاحلام مش عاتق. انصحك يا اخت منار ان توجهي قلبك وعقلك لما يرضي الله، وبدل ما تفكري في الاخ تامر فكري في مستشفى 57 357 والله اعلم. ولا ايه يا حاجه هدى؟ الله يفتح عليك يا نجيب. الله يخليكي. معانا اتصال تاني. انا شهيره. ايه يا شهيره؟ ايوه. ايه يا حبيبتي سامعاكي. وطي التلفزيون شويه. اوكي. اصلي قابلته. ايه؟ قابلتي مين؟ قابلت عماد. عماد مين؟ عماد متعب.
عماد متعب قابلتيه فين؟ قابلته في النادي ورا الملعب. وايه بقى المشكله؟ مش قادرة احكي لكم اللي حصل. لا دي بقى نستنى عليها بعد الفاصل، معانا بعد الفاصل. خليكي يا حبيبتي، خليكي معايا على التليفون. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. الله يفتح عليك يا نجيبه. حاجه تفرح. الاعلانات منال على البرنامج زي المطر، دليل على حب الناس ليكي، نعمه وفضل من الله. البركه فيك يا استاذ عامر. البركه فيك انت يا وش السعد. الحمد لله. شيل يا ابني شيل. أمرك يا اللهم فندم. دمها صحة واحفظها من الزوال، اللهم دمها نعمة واحفظها من الزوال يا رب. ديك ورق يا ابني. مظبوط يا فندم. حطيت جوز الطين؟ حطينا يا فندم. الله يفتح عليك يا ابني. كمان واحد مخاص يا ابني، الله يخليك. امورنا حضرتك. انت ما بتاكليش ليه؟ الحمد لله يا استاذ عامر. شوفي بقى يا نجيب، انا جايبك النهارده عشان اعرض عليكي امر. اذا حاز القبول عندك انا هصلي ركعتين شكر لله تعالى. امر ايه يا استاذ عامر؟ بقى انا استخرت ربنا متقدم لك للجواز على سنة الله ورسوله. قلتي ايه؟ بس ايه؟ بس انت متجوز 2 يا استاذ عامر. وماله؟ شرع الله يبيح لي الزواج مثنى وثلاث ورباع، وانا ما استخدمتش من الرخصه دي غير مثنى فقط. خليها بعد الامتحانات يا استاذ عامر. ليه؟ وخير البر عاجله. معلش يعني بعد الامتحان هكون اطمنت اكتر. يعني اعتبر دي موافقه مبدئيه؟ ربنا يعمل اللي فيه الخير. بنى المصري القديم الإهرامات لاعتقاده في فكرة البعث إلى حياة جديدة. استغفر الله العظيم. استغفر الله العظيم. والعودة إلى الحياة مرة أخرى. استغفر الله العظيم. أما فكرة بناء المعابد القديمة فقد كانت لعبادة الشمس. استغفر الله كذلك العظيم. كانت فكرة المشلات التي هي أصابع ذهب تشير إلى الآلهة ومنها استغفر الله العظيم من كل الإله. ذنب عظيم. أنت بتقولي إيه يا أنسة؟ معلش يا دكتور، انا عايزه اسيب المحاضره. ليه؟ مش هقدر اسمع كلام الكفر والالحاد ده. ولما أنت بتسمعي مني كلام كفر وإلحاد دخلت ليه من الأول كلية الآثار؟ دخلت الجامعة ليه من أساسه؟ اتفضلي وما تحضريليش تاني. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. أنت بتقولي إيه يا بنت؟ هو يقول كلمة الحق يتطرد؟ إيه؟ طب احنا بقى مش هنسكت وكمان هنعمل اعتصام هنا. وأنتوا الاتنين كمان مش عايزكم تاني. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. دمروا رموز الفساد. هاتولي الحرم. فين الأمن؟ يا اهلا يا اهلا يا اهلا. ايه النور ده؟ التوحيد والنور عندنا. نجيبه، انت بتجيلي في الاحلام يا نجيبه؟ انت مفيش في حياتك غير الاسم ده اللي شغال عليه ولا ايه يا نجيبه؟ استغفر الله العظيم. عارفه لو عملت فيها رابعه العدويه ذات نفسها هحبسك يا نجيبه. يا فرغالي خد البت دي على الحبس. افسحوا الطريق يا اخوات، افسحوا الطريق يا اخوات لو سمحتوا. تفضلي يا اختاه. تفضلي يا اخت نجيبه. نجيبة، ازيك يا أبلة نجيبة؟ جابوكي تاني ليه يا أبلة نجيبة؟ استغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم. لو سمحت يا اخت تخليكي في حالك ولسانك ما يخاطبش لساني. إن شاء الله على لسانك ما خاطب لساني، مالك؟ وبعدين يا حبيبتي أنا مش أخت، أنا أخ. يا أختي الأسود اللي لابساهولنا ده يمكن بتشتي مع الشرطة. ليه بس يا ميس كسف الطبيعة دي؟ عشان انت واللي زيك بكره هتتقلوا في نار جهنم. بكرة هنتقلي، ويا ترى هنتقلي في
ايه؟ شوف انت وهي وعزة جلالة الله، لو ما قمتوا بعيد عني لاكون مسحه بيك بلاط الزنزانه. شفتي عايزه تمسح بينا بلاط الزنزانه، معنى كده ان الست دي نضيفه قوي. نجيبه متولي الخولي، هي فين؟ ما بتردش ليه؟ الشبكه واقعه؟ لا حضرة الصول، اصل صوت المرأة عورة. انت اللي عوره. سكنتك امك. ايه سكنتك امك؟ ما تسكلني امي براحتها، هي مش امي. استاذ عامر، ايه تعليق حضرتك على اللي حصل النهارده في كليه الاثار؟ طبعا مسؤولين كلموني وكانوا فاكرين لا ليا علاقه بالموضوع ده. لا مش حقيقي طبعا. انا مش مع اللي الاولاد عملوه في الجامعه ده نهائي. يعني التماثيل اللي كسروها ديت مجرد نماذج تعليميه، مش معقول يعني هنبص لها زي ما كنا بنبص للتماثيل ايام الجاهليه، مش اصنام يعني. لا طبعا دي صوره مرفوضه وهتظهرنا قدام الغرب يعني ان احنا غير متحضرين، وده مش حقيقي. اسلامنا دين سماحه وتعايش مع كل طوائف وفئات المجتمع. بالنسبه بقى لنجيبه متولي الخولي، انا فصلتها من القناه ولغيت البرنامج بتاعها. ان سياسه القناه بتاعتنا هي سياسه الحوار وليست سياسه العنف. والله اعلم. بنشكر حضرتك جدا يا استاذ عامر. انا اللي بشكرك. على فكره انت عندك حضور وكاريزما، ليكي حافظه بسم الله ما شاء الله عظيمه. ميرسي جدا. يا سعيد، انا مش قايل البنت دي ما تخش المحطه؟ اتفضلي اطلعي بره. بره بره. ما تستغربيش يا بنت، ده انا ابوك يا نجيبه، ابوكي وحاسس بيكي. ده انت حته مني يا ضنايا. ما تعيطيش، انت ما غلطتيش، انا اللي غلطت في حقك. الذنب ذنبي انا. كان كل همي انك تفضلي الاولى، خليتك حافظه مش فاهمه، ونسيت اوعيك ان الدنيا زي ما فيها كويس فيها الوحش. عشان تقدري تميزي بين الصح والغلط لازم تفهمي وتشغلي مخك، ويبقى ليكي رأيك وشخصيتك، وتقدري تعتمدي على نفسك. أنا عارف إنك في محنة، بس أنا المرة دي هسيبك تتصرفي، وكتاب الله ما هقولك على أي حاجة تعمليها. وأنا واثق يا نجيبة، واثق إن أنت هتختاري صح وتعوضي كل اللي فاتك. يا بركة، مش صغيرة عليك دي يا جدي. دي بنتي يا حمار، دي جت فيا أنا. قرار مجلس جامعة القاهرة رقم 314 بتاريخ 26/2/2010 بموافقة مجلس التأديب بخصوص واقعة الاعتداء على متحف الكلية. تقرر فصل كل من الطالبة نجيبة متولي الخولي، الطالبة ألفت زكريا الشيوي، الطالبة نصرة محي الدين غالب، الطالب أحمد عمران السيد، الطالبة شيماء حسين كامل، وذلك لمدة عامان ينفذ من تاريخه.
هنعمل ايه يا أبلة؟ هنراجع اللي حفظناه تاني؟ أبلة أنا حافظة كتاب صم. لا مش عايزاكوا تصوموا ولا تحفظوا ولا تبقوا زي البغبغانات تدشتوا كلام مش فاهمينه. أبلة احنا هنعمل أبلة نجيب نشوف نحس نفهم انسوا كل اللي فات وهنبتدي من الأول. تعالوا معايا. على فين يا أبلة؟ هنطلع رحلة مع بعض. والامتحان؟ امتحان مين؟ يلا بينا. الساعة بقت 11 بالليل وابني ما جاش، ابني اتخطف. وانا يا حضرة الظابط بنتي ما اعرفش فين لحد دلوقتي. من فضلكم نلتزم الهدوء. نهدى ازاي بس يا حضرة الظابط؟ نهدى ازاي؟ هدوء ازاي بس؟ انا عايزه بنتي. ايه؟ في ايه؟ خير يا حضرة الظابط؟ يا فندم في فصل كامل الولاد اللي فيه ما روحوش بيوتهم لحد دلوقتي واولياء الامور جايين يبلغوا. ما روحوش ازاي؟ ده عندهم امتحان بكره، احنا بنحملكم المسؤولية لو العيال دول ما جوش دلوقتي حالا. يا فندم مسؤولية المدرسة بتنتهي مع اليوم الدراسي، مش معقول ابدا يعني هنمشي ورا كل تلميذ نشوفه روح بيته ولا لا. لا يا ابله صباح دي مسؤوليتي. يا هاني مهدي من فضلك سيبونا نشوف شغلنا. اسمعك بوضوح، ابدا الاشاره. لقيتوهم فين؟ على طريق مصر اسكندريه راكبين اتوبيس وبيغنوا شخبط شخابيط اهم بيشخبطوا على الاتوبيسات وكويسين. طب يلا بسرعه على الاسم عشان اولياء الامور يستلموهم من هنا.
كنتوا فين يا اولاد؟ كنا مع أبلة نجيبة. نجيبه مين؟ انا 101%. يا نهارك اسود، انت تاني يا نجيبه. انت ايه يا بت؟ تلعب كام منظر بالظبط؟ نو بس كان يوم اسود يوم ما تعينتي. كده برضو يا نجيبه يخلصك ان انا اتجرجر عن اسم تنصاص الايادي مع المجرمين. ده انت ليلتك صدى. يا فتحي بيه، انا هرفع قضيه على الوزاره. ازاي تعينوا بنت مستهتره زي دي مدرسه للاولاد؟ دي مقابله تقابلوني بيها؟ من بكره هتتحول لتحقيق وهيتخذ ضدها كل الاجراءات القانونيه. يا فندم دي لو خرجت من الاسم اصلا دي متهمه بخطف 40 طفل وطفله ليله امتحاناتهم. انا ولا خايفه منك ولا منه ولا منكم كلكم، عشان انتوا اللي وديتونا في داهيه. يلا اتحركوا. انجروا قدامي. ايه ده؟ نجيبة، اهلا بصديقتي الزنزانة. ازيك يا أبلة نجيبة؟ ازيك يا فوفا؟ ازيك يا سموحه؟ انتوا عاملين عدوها في الاسم ولا ايه؟ ايه ده يا ماس، هما جابوكي هنا تاني؟ لا، المره دي انا اللي جايه برجليا. شفتي؟ اللي يجرب قعدة البرش يرجع له بسرعة ما يصبرش. خش من الفيلم. يا استاذه اتفضلوا خدوا ولادكم وروحوا. وانت يا استاذه نجيبه مضطرين نخليكي معانا هنا في القسم لحد ما نعمل لك محضر يليق بمغامراتك العجيبه يا نجيبه. ماشي يا باشا. ماشي يا باشا. وكمان مش همك؟ انا ما بقاش يهمني ولا حاجه، انا ما يهمنيش الا دول، لان دول اللي خلوني الاقي نفسي، ومش هبقى ملطشه لاي حد بعد كده. جاهزين يا اولاد للامتحان بتاع بكره؟ جاهزين يا أبلة. وانا بقى جاهزه لكل القواضي اللي انتوا عايزين ترفعوها عليا، ماشي؟ دي مجنونه. مبروك يا جاده. مبروك. الطالب حسن محمود العربي. مبروك يا حسن. مبروك يا حسن. الطالبة ريم محمد عبد التواب. برافو يا ريم. مبروك. ولا يمكن أن ننسى في احتفالنا هذا أن نشيد بالإنسانة التي بذلت مجهودا جبارا لكي تصل بأولادنا إلى هذا المستوى الرفيع. عشان كده تستحق أن تكون وعن جدارة المعلمة المثالية لهذا العام الأستاذة نجيبة متولي الخولي. متشكرين قوي يا نجيبة. بيضت وشي قدام الوزارة كلها. معالي الوزير اتكلم مع رئيس الجامعة عشان ترجعي ووافق، يعني من النهارده تقدري ترجعي كليتك. ارجع كليه؟ يس. قصدي انا متشكره جدا جدا جدا. احمدك واشكرك يا رب، احمدك واشكرك يا رب. نجيبة الكاس. ده لسه في اعدادي وثانوي، ده انتوا لسه قدامكم الطريق طويل. يس. صباح الخير. أحب أعرفكم بنفسي. أنا الدكتور عبد الرحمن عزيز اللي هدرس لكم التاريخ السياسي والحضاري لمصر الفرعونية. في الفصل الأول من الكتاب هنتكلم عن مصر، البيئة والحضارة. تنقسم مصر جغرافياً إلى ما يعرف باسم مصر العليا اللي هو صعيد مصر، ومصر السفلى اللي هي دلتا مصر. حلاوة مصر، مساحة مصر حوالي 1,000,000 كيلو متر مربع.